لله. الحمد لله الذي أمر بالصدق جميع المؤمنين ورفع ذكر الصادقين بين العالمين وأهان الكاذبين ووضع ذكرهم في أسفل سافلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل الصادقين وإمام المتقين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، إن في سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم وأصحابه العبرة، وفي قصصهم موعظة وذكرى. ولنا اليوم موعد مع موقف صدق من مواقف الصحف البررة يعجز عن وصفه اللسان ويحير في ذكره البيان. إنها تلك الحادثة والمحنة والتي تجلى فيها صدق رجالها وإيمان أصحابها، فيها ابتلاء هجر الأقربين وبلاء تزلف المناوين. قصة كلها عبر وعبرات ودروس وعظات. إنها مثال بالإخلاص والطاعة والقدوة بالصبر على البلاء والشكر على السراء. إنها قصة الثلاثة الذين خلفوا في غزوة تبوك، آيات وأحداث تذرف منها الدموع وتخشع لها القلوب. كان الإمام أحمد رحمه الله لا يلقيه شيء من القرآن كما تلقيه هذه الآيات. أيها المؤمنون، مر معنا في خطبة سابقة أن النبي صلى الله عليه وسلم استنفر المسلمين لغزوة تبوك، فخرج لها من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من خرج، وتخلف عنها من تخلف. وكان من ضمن من تخلف الثلاثة الذين خلفوا، وهم كعب بن مالك ومرارة بن الربيع وهلال بن أمية رضي الله عنهم وأرضاهم. يقول كعب بن مالك رضي الله عنه: وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك أني لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه في تلك الغزوة. والله ما جمعت قبلها راحلتين قط حتى جمعتها في تلك الغزوة. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا وارى بغيرها، حتى كانت تلك الغزوة فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حرب شديد، واستقبل سفرا بعيدا ومفازا، واستقبل عددا كثيرا، فجلى للمسلمين أمرهم ليتأهبوا إهبة غزوهم، فأخبرهم بوجههم الذي يريد. والمسلمون مع رسول الله كثير، فقل رجل يريد أن يتغير إلا ظن أن ذلك سيخفى ما لم ينزل فيه وحي من الله. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال، فأنا إليها أصعد أي أميل وأرغب. فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون، وطفقت أغدو لكي أتجهز معه، فأرجع ولم أقضي شيئا.
فلم يزل ذلك يتمادى به حتى أسرعوا وتفارط الغزو، فهممت أن أرتحل فأدركهم فليتني فعلت، ويأخذ الندم من كعب ما خلا، وتبلغ المحاسبة مبلغها. فتراه يقول: فطفقت إذا خرجت بالناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزنني أني لا أرى لي أسوة إلا رجلا مغموصا عليه بالنفاق، أو رجلا ممن عذر الله تعالى من الضعفاء. فلما بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توجه قافلا من تبوك حضرني بثي، أي شدة الحزن، فطفقت أتذكر الكذب وأقول بما أخرج من سخطه غدا، وأستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي. فلما قيل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أضل قادما زاح عني الباطل، حتى عرفت أني لم أنج منه بشيء أبدا، فأجمعت صدقه. وقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاءه المخلفون بأعدائهم فقبل منهم ووكل سرائرهم إلى الله. قال كعب: حتى جئت فلما سلمت تبسم تبسما مضر، ثم قال لي: تعال. فجئت أمشي حتى جلست بين يديه فقال لي: ما خلفك؟ ألم تكن قد ابتعت ظهرا، أي شريت مركوبا؟ قال: قلت يا رسول الله إني لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذر، لقد أعطيت جدلا، ولكن والله لقد علمت لئن حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني ليوشكن الله يسخطك علي، وإن حدثتك حديث صدق تجد علي فيه، إني لأرجو فيه عقب الله عز وجل. والله ما كان لي من عذر، والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه. فقال صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد صدق، فقم حتى يقضي الله بك. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا فاجتنبنا الناس حتى تنكرت لي في نفس الأرض فما هي بالأرض التي أعرف. فأما صاحبا وهما مرارة بن ربيع وهلال بن أمية فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان، وأما أنا فكنت أشب القوم واجلدهم، فكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين وأطوف بالأسواق فلا يكلمني أحد، وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه فأقول في نفسي: هل حرك شفتيه برد السلام أم لا؟ ثم أصلي قريبا منه وأسارقه النظر، فإذا أقبلت على صلاتي نظر إلي، وإذا أقبلت نحوه أعرض عني، حتى إذا طال ذلك علي من جبوة المسلمين مشيت حتى تسورت جدار حائط أبي قتادة وهو ابن عمي وأحب الناس إلي، فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام، فقلت له: يا أبا قتادة أنشدك بالله هل تعلم أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ فسكت، فأعدت فناشدته فسكت، فعدت فناشدته فقال: الله ورسوله أعلم. ففاضت عيناي. ويشتد البلاء بكعب بن مالك رضي الله عنه، ويقول رضي الله عنه: فبين أنا
ممن قدم بطعام يبيعه بالمدينة يقول: من يدل على كعب بن مالك؟ قال: فطفق الناس يشيرون له إليه حتى جاءني فدفع إلي كتابا من ملك غسان وكنت كاتبا فقرأته فإذا